مساء الخير. هيدا مخك، هيدي مخدرات. سؤال، شو بيصير بمخك لما تتعاطى مخدرات؟ مش بس مخك، جسمك كله بينضرب هيك، وهيدا مش كل شيء. شوف شو بيصير بعائلتك، هيك بيصير بشغلك. شوف شو بيصير بأصحابك، هيك بيصير بحياتك، ومستقبلك بيصير ماضي ماضي. حدا بعد عنده أي سؤال؟ مخك مخدرات. لحظة، العمر لحظة، فتح مخك.